نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، اهلا وسهلا بكم في صاله عرضنا في وكالتنا سازوكي الياباني. سياراتنا تتميز بانه اقتصادية ومشموله بالضمان، وياخذ سازوكي بعد جنس التصليح. اليوم راح اشوفكم ثلاث سيارات حلوة من سياراتنا واللي مشمولين بها بالبيع بالنقد والاقساط في محافظة ديالى. ابقوا وياي. اول سيارة عندنا البالينو، هاي بالينو 2023 full مواصفات، متوفرة بكل الالوان. هاي الشكل الجديد، هذا الاطار مالتها. هاي هنايا دخول ذكي، كاميرا 360 درجه، تحكم steering جهتين، هاي كاميرا full مواصفات. هنا اضافه الى ازرار اضافية اللي هي تخص الكاميرات وغيرها من الايعازات اللي يحتاجها السائق. هنا هاي الداخل مالتها. السيارة full مواصفات، تجي بمحرك 1500، اقتصاديه، سيارة رائعة جدا، متوفرة باكثر من لون. هسه راح نشوفكم ايضا باقي السيارات. احنا الان بصاله العرض. هاي عندنا السياز، هاي سياز 2022 full مواصفات، متوفرة باكثر من لون، وايضا هاي دخول ذكي، محرك 1500، وهاي هنا تشوفون سيارة تحكم جهتين و full مواصفات ايضا، ومتوفره بكل الالوان. بهذا الداخل مالتها، سيارة تبريد قطعتين، تبريد قطعتين. باعوا المقاعد والرفاهية اللي موجودة بالسيارة. سيارتنا الثالثة اللي هي السيارة العائلية اللي بلا منافس في دياله، سازوكي ارتيجا، 7 راكب، عائلية، تبريد قطعتين، وراح تشوفوها ايضا من الداخل، ايضا دخول ذكي. وهاي سيارتنا من الداخل، تحكم جهتين، سيارة كاملة، تبريد قطعتين مثل ما قلنا. باعوا المساحة الكبيرة للي يدخل الراكب بالجانب الثاني. وهاي عندنا مقاعد للثالث، ويمكن طي المقاعد. هاي شوفوا جسم السيارة من الخلف، هذا هنا راح نشوفكم، وممكن ايضا طي المقاعد. باعوا وشوفوا المساحة التخزين الواسعة اللي راح تصير بالسيارة. السازوكي هاي الارتيجا مشموله بالضمان 5 سنوات. العنوان بعقوبة قرب المجسر. سياراتنا جوده وضمان واقتصادية. تنورونا بصاله العرض يوميا من الساعة 8 صباحا الى 8 مساء. العنوان بعقوبة قرب المجسر. موبايلاتنا مفتوحة، واتساب، واهلا وسهلا بكم.